وهنا يذهب زوفان إلى عائلة شيانغ لونغ. سيد لونغ شاي، هل تعامل عائلة شيانغ لونغ الضيوف هكذا؟ وهل تعتبر نفسك ضيفا بعد الذي فعلته؟ ألم تنضج بعد زوفان، ما الذي تقصده بكلامك؟ أنت سيد لونغ كاي. وهنا يصغر سيد عائلة لونغ. ما الذي تفعله هنا زوفان؟ سيد جيو، هل ستعطيني فرصة للتحدث؟ أريد التحدث معك بالفعل. كيف أجرؤ على ترك هؤلاء الأطفال يتحدثون معك، حتى لو لم أعلم هويتك وعمرك الحقيقي، إلا أنك وحش عمره 1000 سنة مختبئ في عائلة ليو. أنت لطيف جدا، كيف تقارنني بك؟ كاد يكشفني. لا تقل مزيد. لماذا أتيت إلى هنا اليوم؟ سيد جيو، اهدأ أرجوك، لقد كنت أبحث عن مكان آمن لعائلة ليو فقط لا أكثر. أتساءل إن كان هناك مكان آمن قريبا من هنا. لماذا علي مساعدتك؟ وهنا يرد زوفان: هذا سهل، لأن عائلة شيانغ مدينون لنا، وأيضا سيكون من السهل عليك مراقبتنا، هكذا أليس كذلك؟ ماذا يمكن لهذا الشخص معرفة ما يفكر به الآخرون؟ بالأمس أخذ عائلة شيانغ لونغ وضعا محايدا. لم أكن أعلم أن لديه مشاكل مع عائلة ليو مينغ. إن لم أكن حذرا قد تسبب عائلة ليو حربا بين عائلتين، لذلك علي مراقبة عائلة ليو بالطبع. ولكن ظهر هذا الشخص فجأة. ما الذي يفكر به؟ وهنا يرد زوفان: حسنا، بما أنك عانيت بسببي سأخبرك بمعلومة سرية. ما هي؟ ما الذي تعلم بشأنه ونحن لا نعلم بشأنه؟ وهنا يرد زوفان: أنا أعلم أن لدى عائلة شيانغ لونغ ناسا في كل أنحاء العالم، ولكن القطط لها طريق القطط والفئران لها طريق الفئران. ربما أعلم شيئا لا تعلمون بشأنه. وهنا يرد سيد عائلة لونغ: أخبرني. ألا تعلم أن يومينغ أرسل بعض الرجال إلى هنا؟ هذا مستحيل. أنا أتحكم بكل ما يحدث هنا في قلعة فينغ. لا أحد يمكنه القدوم إلى هنا. لا تستمع له، لأنه يكذب بالتأكيد. هل لديك أي دليل؟ كلا، لكن ذلك الرجل الأسرع تاي رونغ والسيد سون أطلقوا عليه اسم الكاهن جيانغ فينغ. وهنا تظهر هالة سيد عائلة لونغ. ما هذه الهالة؟ إنها طاقة كبيرة، نية قتل قوية جدا. جيو، هل لديك عداوة معه؟ ليست عداوة فحسب، بل خسر السيد جيو عينه بسبب جيانغ ذاك. إذا كان بينكم عداوة سيصير كل شيء بسلاسة. إذا سيد جيو، لا تغضب. حسنا، بما أنك تمكنت من وصف شكل ذلك الحقير فأنا أصدقك. هناك مكان آمن بعد 100 متر من هنا، يمكنك البقاء هناك. شكرا لك وداعا. وهنا يودع زوفان ويذهب، ولكن يضحك عليهم. هاي، أين رأيت ذلك الشخص؟ عند عائلة تاي، ولكن الآن يمكن أن يكون عند عائلة سون لان. فهمت. وهنا سيد عائلة لونغ يرسل رجال لاستدعاء الشيوخ ليقبضوا على ذلك الحقير ويقتلونه، لأنه أتى لمنطقته بعد أن اقتلع عينه ويريد أن يأخذ حقه. زوفان، يبدو أنك لا تخدع الآخرين فحسب، ولكنك تخدع من حولك أيضا. أنت لست جيدا كخادم. مع قدرات القائد جان بانج لن يمكنه التخطي مستوى السادس في حياته. سندا لحراسنا حتى، فما بالك أن يصبح قائدا لهم؟ أقترح أن تبقى في عائلة صغيرة كالتي تنتمي لها، ولا تطمح في شيء كبير كعائلتنا. هناك مثل قديم يقول: لا تتنمر على الفقراء، أنت تبالغين كثيرا. لا تتنمر على الفقراء. استمر في خداع أنفسكم يا رفاق، واحظوا بأحلام اليقظة. وهنا هذه الفتاة تحاول استفزاز زوفان، ولكن زوفان لا يستفز أبدا.
وهنا زوفان يصعد إلى أعلى البيت. هاي، هذا البيت ليس منزلك. انزل أيها الطفل، أليست لديك أخلاق؟ انزل من عندك حالا. وهنا ينطلق زوفان ويفعل طاقة. ما الذي فعلته؟ وهل أنا ملزم بالجواب؟ وهنا يفعل تقنية إطلاق، وهنا يظهر تنين ذهبي. هناك شخص يجهز مصفوفة الدفاعية الشيطانية. هل هو الشيطان القديم؟ لا، هذا مستحيل، ليس لديه القدرة على فعلها. هل هذه القوة المصفوفة الدفاعية الخاصة به؟ لا، ليست كذلك. خاصتي ليست بهذه القوة، بقوة هذه المصفوفة. ماذا يحدث داخل القلعة؟ هل من الممكن أن الخطة التي بدأت قبل موعدها؟ لا، مستحيل. لن يقوم الكاهن بفعل أي شيء قبل موعده. وهنا زوفان يستعمل مصفوفة التنانين الذهبية الأربعة. زوفان، ماذا تريد أن تفعل؟ لا تتجاهلني. سيدتي، أنهيت تحضير مصفوفة بان فلينغ وهي في المستوى الثالث، وأخشى أنها لن تكون كافية لحماية السيد الشاب كليا. لذلك طورت المصفوفة من المستوى الثالث إلى المستوى الخامس. لذلك أحتاج المزيد من الأحجار الروحية. ماذا؟ مصفوفة من المستوى الخامس؟ لا يوجد العديد من الخبراء في العالم يمكنهم صنع مصفوفة من المستوى الخامس. حتى العائلات الملكية يكون العديد من الخبراء الذين يمكنهم فعلها، ولكن هذا الطفل تمكن من فعلها بسهولة. هل من الممكن أن يكون متمرس في المستوى الخامس؟ وهنا يأتي سيد عائلة لونغ. من الذي صنع هذه المصفوفة؟ أوه، إنه زوفان. ماذا؟ زوفان؟ ليس كل شخص على علم بكل مستويات المصفوفة. تأخذ هذه العملية سنوات من التدريب. بالكاد أستطيع صنع مصفوفة من المستوى الثالث، بينما يستطيع هذا الشاب كيف صنع مصفوفة من المستوى الخامس. أطلب منه أن يعود هنا بسرعة. لا أدعوه إلى هنا باحترام، أريد التحدث معه. أخي الصغير زاو، أرجوك اجلس وتحدث معي. أتساءل لماذا طلب أخ جيو حضوري؟ الأخ جيو وقح. الأخ الأصغر زوفان، بما أنك ناديتني أخي سأقبلها بكل سرور. سأدخل صلب الموضوع. أريد أن أعرف لماذا شخص قوتك يتبع عائلة صغيرة مثل عائلة ليو. إذا قبلت بالانضمام لعائلتي سأعطيك منصبا يليق بك. ما رأيك؟ وهنا يقول سيد عائلة لونغ: زوفان، انضم لعائلتي. أعدك بأنك ستحصل على منصب سلف في العائلة. حتى لو رآك سيد العائلة سيكون مهذبا معك. وهنا يتفاجؤون الأطفال. ماذا؟ ستعطيه منصب السلف؟ سيد عائلة لونغ يسأل زوفان ما رأيك؟ وهنا يرد زوفان: لكن لدي بعض الشروط والطلبات. بالطبع، لا يهم ما هو طلبك. إن كان بإمكان عائلتي تحقيق، لا تتردد في الطلب. أريدها أن تجلب لي الشاي والماء وتغسل رجلاي وتدفئ فراشي. لا تحلم بهذا. شياو كاي، هدي. أنا أمزح. لدي سيدة من المنزل. بالفعل، كيف يمكنني أن أخذ واحدة أخرى؟ كل ما أريده لأخي وأختي من عائلة ليو أن يعيشوا بسلام فقط. وهنا يغضب سيد عائلة لونغ. بداخل أراضي عائلة شياو لونغ ستظل عائلة ليو بأمان وتحت حمايتنا. سنتأكد بأن كل أجيال عائلة ليو القادمة ستكون بخير. إذا ستكون من الآن في صاعد سلف عائلتنا. سأخبر العائلة بشأن وسأخذ 3 أيام من مقر العائلة الرئيسية. انتظر. لا أوافق على الانضمام لكم. ماذا؟ كيف لك أن ترفض؟ هل كنت تحاول خداعي؟ لو طلبت مني ذلك قبل 4 ساعات من الآن كنت لأوافق بدون تردد. وطلباتي ستكون كما هي. ماذا حدث إذن؟ لماذا ترفض عرضي الآن؟ سيد لونغ كاي، هل تتذكر ما قلته قبل قليل؟ 10 سنوات. بعد 10 سنوات ستكون عائلة ليو بين العائلات ال7 الملكية، وسأريك ماذا سأفعل. لونغ كاي، ما الذي قلته له؟ عمي جو، سأخبرك بكل شيء. وهذا ما حدث.
كم مرة أخبرتك بأنك لا تتكبري مع الآخرين وتكوني مهذبة. اهدأ، لقد أهنت عائلة ليو كثيرا، لا أعجب أنه رفض وغادر غاضبا. أنا أقرر مصيري وليس القدر. سأجعل عائلة ليو الضعيفة في المستقبل أقوى عائلة بين العائلات. أنا إمبراطور السحر زوفان، ولا شيء مستحيل بالنسبة لي. زوفان؟ ما الذي أراده السيد جيو منك؟ لقد دعاني انضمام عائلة لونغ. مبارك لك بالمقارنة بعائلة لي وعائلة تشيان لونغ أفضل لك. لقد رفضت. ماذا؟ لماذا؟ لا سبب لديك لترفض. سيدتي، لا يهمني حجم الفائدة التي سأحصل عليها إذا كان الخيار لا تتدخل فيه. أنا خادم عائلة ليو، سأجعل عائلة ليو خلال 10 سنوات أقوى من عائلة شيانغ لونغ. قد لاحظوا للتو أن الحراس مفقودين. تايرونغ وابنه بالتأكيد خائفون جدا. هناك شخص ما، لا أحد يجرؤ على دخول منطقة عائلة شيانغ لونغ، لكن هذا الشخص يجلس هناك بكل هدوء. سيدتي، هل حصلت على أي معلومات؟ فتاة، أعطوني ورقة وقلم بسرعة. هذه خريطة قصر شيان لونغ. هنا وهنا وهنا هناك العديد من الحراس. في هذه الزاوية الأربعة يتواجد 4 خبراء في القتال، وهنا يضعون الخطة لكي يدخلوا إلى منزل عائلة شيان لونغ، ويريدون أن يمحوا عائلة ليو في طريقهم. لا تقلقوا، طلب أخي المساعدة من وادي يومينغ، سيشغلون الحراس عنا. عندما يحدث هذا سندخل بسرعة، يقتل جميع أفراد عائلة لي واعتقلوا سيدتهم الشابة. في الجزء القادم سنعرف هل سيقتلون عائلة ليو أم ماذا، وماذا سيحدث بالمعركة الكبرى بين عائلة لونغ وعائلة يومينغ، وهل سيقتحمون القصر أم ماذا.